برعاية انه ال live هذا فتحته باش نفهمكم باللي انا من الاخر ماشي على جال كان نشوف les commentaires جيت انا طلعت ناس ودار عليا. ماشي انا اللي نهضرها، انتم راكم تشوفوها. انا طلعت ناس وصحة ما قالوها ليش. انا طلعت ناس ونساوني. انا طلعت ناس وهذوك الناس اللي طلعتهم درت كلش على جالهم وربحت العيب للناس اللي هما ولاو صحابهم. هكا اسمها باش تفهموا. Donc à la fin انا كاين واحد الطفلة جزيريه طاغت وتجبرت على التيك توك الجزائري، تعرفوها شكون؟ طاغت وتجبرت على التيك توك الجزائري، بلا قصص حب، بلا دراما، بلا شكوبي، بلا مشاكل، بلا نمي، بلا طلبه، بلا والو. طاغت وتجبرت على التيك توك الجزائري. Alors que واش حبوا يديروا لها؟ حبوا ياكلوها. شكون هذه؟ تعرفوها شكون؟ بعدين نجبد اسماء في ال live ونقول لكم شكون الطفلة هذه. مشات بنيتها، عاقلة مقوده، تحب تضحك الناس، تفتح live باش انت تضحكك، تفتح live باش هي انت تضحكك انت اللي راك قاعد. ما تفتحش live باش تبقى تلعب جولات اللي انا من داك نلعبهم من داك ما نلعبهمش. ما تفتحش live باش دير لكم دراما اللي انا درتها لكم. ما تفتحش live اللي على جال المشاكل اللي كيما عباد يديروهم. ما تفتحش live باش تبين لكم باللي هي كاكا خشينه. Non، تفتح live باش تضحك. طاغت وتجبرت على تيك توك الجزائري. واش داروا؟ قعروها. شكون؟ ولاد بلادنا. À la fin non يوسف عاود تفتح les commentaires باش الناس تكومونتي، الناس تكومونتي واش تحب. ما عنديش الجور عندي désactiver les commentaires. افتح les commentaires يوسف، افتح les commentaires. واحد modérateur يفتح les commentaires ولا انا نعاود نفتح. عاود تفتحوا صحيح. Commentez واش تحبوا، مانيش من الجور تاع انا بك انا كي نديزاكتيفي لكم les commentaires ما نحسكم non شغل ما قيمتكمش هكا. Non باش تفهموا. Mais واحد الانسان انتقدني، à la fin كي نعاود نرجع للفيديو تاعو اللي داروا عليه، عنده الحق، اللي هو سيد احمد، تعرفه، instagrameur، انسان انتيك bien، عنده محتوى، مش كيما حنا اللي صحاب les lives وكلش. انا ما عنديش محتوى واللي يديروا les lives ما عندهمش محتوى، سلام الاخر نهضروها direct. Mais هذا الانسان هضر هضره راك كان على بالي بلي انا هذاك سيد احمد كان على بالي بلي عنده الصح، في نفس الوقت ما درتش عليه. علاه؟ على جال les vues، parce que ال problème يبقى فيه انا، parce que كان انا هذاك الانسان كي يهضر عليا هضرها بطريقة يضحك، يسمى ينتقد فيها هكا mais غلطه بصح قال الصح. À la fin كي قال الصح، à la fin لازم الانسان تتفاهم انت مع بنادم باش ديروا live. À la fin ديك الانسان يزيد عليه، حاب ياكلك، حاب يعفس عليك، حاب تشوف انت كي دير live مع هذاك الانسان يحب يعفس عليك ويبينك بلي انت وانت ذا. À la fin في ال privé حاجة واحدة اخرى. كون partager les discussions تاعي تاع ال privé مع اي بنادم TikToker حاجة واحدة اخرى. ما يبينوا لكمش بلي هما كاكا خشينهم ما تقبا، يبينوا لكم بلي هما في ال live من اولياء الله الصالحين، او وانا وانت، ويبداو يهضروا على الدين وعلى منا ومنا. ما تقبينا يا جماعة والله. انا ماشي نقول لكم بلي انا انسان خر منهم ولا انا انسان هكا ولا انسان، انا انسان خارج direct في ال live normal. فباش راكم تكتبوا لي هذا الاسم ماني نهضر على حتى واحد، نهضر عليهم كامل. تسمى تقدروا في بلاصة ما تكتبوا لي اسماء ولا تاع المنافقين كتبوهم لي كامل. تسمى نهضر direct، راني نجمع، انا نهضر على الكامل. 80% 80% اللي كانوا في ال tournoi تاع الجزائر، ماشي 100%، 80% اللي كانوا في ال tournoi تاع الجزائر، ماشي 100%. ماني حاسد حتى واحد، ماني ظالم حتى واحد. راك تشوف كيفاش الحكاية، راك تشوف كيفاش الحكاية. الحكاية هو انك انت تلاقى مع عباد، تعاونهم، تطلعهم، دير فيهم الخير، تذكرهم فيهم بالخير، تكبر بهم. اللي قاسوهم قاسوك. À la fin كي تدور الدنيا تدور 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 تدور، يفتحوا live كما قلت لكم، يبانوا من اولياء الله الصالحين، يبانوا bien وهكا وهكا، وتبان انت هو هذاك الانسان العيان و patati و patata. À la fin والله انت اللي مقعور فيهم، انت اللي مقعور فيهم. فهمت شكون تكتبوا لي على هذه نادر؟ فهمت شكون تكتبوا لي عليها؟ انا راني نحكي في موضوع وانتم راكم تكومونتيو لي في موضوع ثاني، ما فهمتش. في بلاصة ما تكومونتيو لي فضل ماشي خير، parce que فضل يستاهل les commentaires، فضل يستاهل تهضروا عليه في ال live. والله فضل هذيك الانسان اللي مضارب معاه، مضاربنا هكا normal، شغل ضاربنا صحاب هكا بيناتنا. Mais لقيت الخير في هذاك الليبي ما لقيتوش كامل اللي درت معاهم. اقسم بالله انه هذاك فضل، والله العلي العظيم، والله العلي العظيم انه هذاك الانسان ما قال لي مضارب معاه، ضربه بيناتنا، لقيت فيه الخير اكثر من هذو الحيوانات اللي انا عايشين معاهم. اقسم بالله العلي العظيم يا جماعة، والله العلي العظيم.